السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في حلقه جديده بالنسبه للإيمونولوجي اس في تي بيوف. اذا غادي نكملوا الخدمه ديالنا بالنسبه للإيمونولوجي. متفقين؟ وصلنا للسانكيام بارتي ولا رد عليك اوبليغاتوار انك تكون خدمتي معايا لي 4 بارتي اللي دازو وتكون كتبتي معايا التلخيص ديالهم. داكشي اللي كنكتب لك في الطابلو. انا غادي تلقى الانستغرام، وفي الانستغرام كما كنقول لكم في شاك فيديو كنحط لكم لي سيري وغنعطيكم واحد لي زاستيوس كيفاش نخدموا شي اكزرسيس. دونك ضروري انك تدخل عندي الانستغرام باش يكون الاستفاده كامل من هاد الفيديوهات اللي كندير. اذا اليوم غادي نشوفوا الريبونس ايمونيتير ا ميدياسيون ايمورال. دونك ديجا شفنا السيلولير، حنا دابا في الريبونس سبيسيفيك. متفقين؟ اذا قلنا بان الريبونس ايمورال كتكون ديريجي فيغ لي زونتيجين اللي كيكونوا ليبر. دونك انتيجين كيكون ليبر ما كيكونش في وسط السيلول. متفقين؟ دونك باش نقضي عليه خصني دي زونتيكور. دونك لونتيكور لي زونتيكور سير ا اتاكي لي زونتيجين ليبر اللي هما ليبر. دابا كيفاش غنصاوب هاد لي زونتيكور؟ شنو هي ستركتور ديال لونتيكور؟ ملاش كيتكون هاد لونتيكور؟ شنو هي لا ناتور ديالو اكسيتيرا؟ دونك هادشي كامل غنجاوبو عليه في هاد الحلقه هادي. اذا اول حاجه الله يرضي عليك، فبالنسبه للريبونس ايمونيتير ا ميدياسيون ايمورال فهي نفس لي زيتاب اللي شفنا في السيلولار في البارتي نيميرو 4. دونك عندنا 3 فاز: phase d'induction, phase d'amplification et la phase effectrice. Très bien. Donc, أول حاجة قلنا بأنه CPA. CPA joue le rôle d'une cellule présentatrice d'antigène. هي اللي كتقدم l'antigène من ال LB و LT4. دونك هنا غيكون عندي LB و LT4 ماشي بحال السيلولار اللي كانت عندي T8 و كانت عندي T4. إذا هذه إما غنسميها ب CPA أو ماكروفاج. دونك شنو كدير؟ كدير فاغوسيتوز ديال l'antigène. Elle garde les déterminants antigéniques هادو. متفقين؟ وكدير ليهم العرض، كتعرضهم على LB وعلى T4. اذا قلنا اول حاجه خاص LB و T4 يديروا دوبل ريكونيسونس. متفقين؟ دونك غيكون عندي دوبل ريكونيسونس. اذا بان T4 على من تعرفت على لونتيجين وعلى السي ام اش اترافير ريسبتور تي et CD4. Par contre LB عندها غير لونتيكور، عندها انتيكور كريسبتور اللي غنصاوبوه en fin de compte. Très bien. Donc درنا دوبل ريكونيسونس. ابري غندوزو ليطاب ديال اكتيفاسيون. اذا كما قلنا، اذا شنو غيوقع؟ غتجي LT4 ليبير الماف فاكتور اكتيفون الماكروفاج. غتوقع اكتيفاسيون ديال الماكروفاج، ها هي اوكي. من بعد شنو غدير CPA اللي هي الماكروفاج؟ ليبير l'interleukine 1 qui permet de former des récepteurs membranaires dans LT4 et LB. إذا هاد l'interleukine 1 كيركب لي récepteurs ديال interleukine 2 sur la membrane ديال LT4 و ديال LB. Très bien. من بعد دابا غيجي لو رول ديال LT4. وقلنا LT4 كاين اللي كيسميها ب TH، يعني لانفوسيت هيلبير، غير كتعاون. إلا عقلتي معايا في البارتي نيميرو 4 شفنا بأن T8 ولات TC اترافير T4. نفس الحاجه LB غتصاوب لي زونتيكور اترافير T4. دونك T4 كتلعب غير الدور ديال خليه مساعده، الهلب يعني كتعاون هلب. تري بيان. دونك نكملوا الله يرضي عليكم. دونك LT4 ليبير l'interleukine 2 كي اكتيف LT4 و LB. اذا LT4 كتاكتيفي راسها بالانترلوكين 2 وكتاكتيفي شكون؟ LB اترافير l'interleukine 2. دونك حتى هنا غيوقع sécrétion ديال interleukine 2. l'interleukine 2 شنو دار اكتيفاسيون ديال T4 و LB. دابا هاد لي سيلول ب 3 ولاو عندي في ايطا اكتيفي. تري بيان. حنا قلنا واش T4 و LB وحده واش كافييني؟ بطبيعة الحال نو، خصني بزاف ديال T4 وخصني بزاف ديال T8. دونك خصني ملتيبليكاسيون سيلولار. دونك غندوزو لفاز 2. الفاز 2 غيوقع فيه امبليفيكاسيون. سي كوا لامبليفيكاسيون؟ هي غيوقع ملتيبليكاسيون سيلولار ديال T4 و LB. كيفاش غتوقع هاد الملتيبليكاسيون سيلولار؟ اذا الملتيبليكاسيون سيلولار غتوقع اترافير l'interleukine 4. اذا l'interleukine 2 شنو دار اكتيفاسيون. l'interleukine 4 شنو غيدير اوتوماتيكمون غيدير ملتيبليكاسيون ديال T4 و ديال LB. هاي اترافير l'interleukine 4 اللي يرضي عليك. من جا هاد l'interleukine 4 راه جا مع T4. اذا l'interleukine 2 دار اكتيفاسيون، l'interleukine 4 غيدير ملتيبليكاسيون سيلولار لمن T4 و LB. LB شنو هو لو رول ديالها؟ هي دير برودكسيون
برودكسيون ولا سيكريسيون، يعني طلق تفرزنا لي زونتيكور هادو تصوب لي زونتيكور. شنو هما هاد لي زونتيكور؟ ركز معايا مزيان الله يرضي عليك. شنو هما لي زونتيكور؟ اونتيكور تو سامبلومون راه بروتيين، لا ناتور ديالو راه بروتيين. باش نصاوب لونتيكور شنو خصني دي زورغانيت. الا عقلتي معايا ملي كنا كندرسو لانفورماسيون جينيتيك باش كنا كنصاوبو دوك لي زاسيد اميني، راه بروتيين راه هو اونسومبل ديال لي زاسيد اميني. باش نصاوب لي زاسيد اميني شنو خصني الريبوزوم، متفقين؟ هذا اورغانيت. خصني الميتوكوندري، هادو ملي شنو في البروغرام. عاد كاين دوطخ اورغانيت بحال لاباري دو غولجي اكسيتيرا. دونك ال بي ما عندهاش هاد لي زورغانيت. دونك واش ال بي تقدر تصاوب لي زونتيكور؟ نو. دونك ال بي غتحول، يوقع لا ديفيرونسياسيون، غتحول واحد السيلول اللي هي قادره انها تصاوب لي زونتيكور. تو سامبلومون ال بي غيتزادوها واحد لي زورغانيت. ها هو الفرق ما بين ال بي، هنا ال بي ما عندهاش لي زورغانيت، ها هي ال بي ما عندهاش اسيدي لي زورغانيت. مادام ما عندهاش لي زورغانيت واش تقدر تصاوب لي زونتيكور؟ بيان سور نو. دونك ال بي غيوقع ليها ديفيرونسياسيون، ديفيرونسياسيون، تفريق تحويل، ترانسفورماسيون. لاش غتحول ال بي؟ غتحول بلاسموسيد. شنو هي البلاسموسيد؟ البلاسموسيد تو سامبلومون راه هي غير ال بي وزدنا عليها لي زورغانيت. ال بي ملي كيتزادوه لي زورغانيت كنسميها بلاسموسيد. متفقين؟ سي كوا لا ديفيرونس اونتر بلاسموسيد و ال بي؟ اول حاجه لي زورغانيت، plasmocyte riche en organite par rapport à LB. Deuxième différence هو في الفورم. Une fois البلاسموسيت غتعمر باياش بلي زورغانيت، الفوليوم ديالها غيتزاد غتكبر. اذا كاين دو ديفيرونس entre LB et plasmocyte au niveau de l'aspect الشكل et au niveau de présence d'organite. هذه كتكون ريش en organite par rapport ل LB. Très bien. دونك حولنا ال بي لبلاسموسيت. شمن ايطاب هادي؟ حنا مازال في الفاز 2 هاي ديفيرونسياسيون هو ال بي غيتحول لبلاسموسيت اترافيغ لانترلوكين 6. منين جا لانترلوكين 6؟ جا مع تي 4. اذا ركز معايا مزيان اش غادي نقول. تي 4 شدات اكتيفاسيون ديال ال بي اترافيغ لانترلوكين 2. مزيان. ملتيبليكاسيون ديال ال بي اترافيغ لانترلوكين 4. Différenciation de LB en plasmocyte à travers l'interleukine 6. Il ما كانش LB impossible تكون، إلا ما كانش pardon T4 impossible LB تولي بلاسموسيت. مزيان. من بعد دابا غنكملنا هاد الفاز هادي. اش غدير بلاسموسيت اسيدي؟ اش غادير؟ غدير sécrétion يعني افراز libération de quoi؟ des anticorps. غتصاوب ليا لي زونتيكور. هاد لي زونتيكور دايرين على شكل لتر دو Y. هذا هو لونتيكور. هاد لونتيكور فيه دو زون، كاين زون كونستانت وكاين زون فاريابل على حساب لونتيجين. الا كان لونتيجين عنده واحد ديتيرمينون اونتيجينيك سو فورم دو تريانجل، هنا غيكون عندي تريانجل. الا كان عندي هنا سو فورم دو كاري، الا كان اونتيجين سو فورم كاري باغ اكزومبل، حتى هنا غيكون عندي اونتيكور اللي داير بحال هكا. دونك شنو كتلاحظوا؟ الا قارنتي هاد لونتيكور مع هذا، هادي ما تبدلات، كتسمى زون كونستانت او منطقه ثابته. اما هادي كتسمى زون فاريابل. دونك اول حاجه فهمناها بان لونتيكور فيه دو زون، فيه زون كونستانت اي زون فاريابل. عقل على هادي الله يرضي عليك مزيان. اذا شنو غيدير لونتيكور؟ لونتيكور كيخرج من اليو دو ستوكاج، شنو هو لو رول ديالو؟ كيبقى يقلب على لونتيجين، اذا اون فوا كيلقى لونتيجين، هو هذا هو لونتيجين، كيدير معاه ليزون. اذا لونتيكور كيدير ليزون افيك لونتيجين. وشنو كيتسمى كومبلكس، واحد المركب إيماء، يعني مركب منيع. ها هي شوف الله يرضي عليك في لافاز افيكتريس عندي لونتيكور سو لي افيك لونتيجين،
وباش كنسميه الله يرضي عليك كنسميه بكومبلكس إيما. تو سامبلومون إلا سولك على الكومبلكس إيما، complexe humain, deux points, liaison d'anticorps avec antigène. صافي هو غير l'anticorps مي كيتجمع مع l'antigène. علاش سميتو complexe humain؟ أول حاجة حيت منع دار انيباسيون كبح دار واحد الفخيناج فرانة يعني دار جو الغول ديال فرانة شكون؟ فرانة داك l'antigène كان كيتحرك كيما بغا منعو كيتسمى مركب منيع complexe humain. دونك الله يرضي عليك أول حاجة شنو هو لو رول ديال كومبلكس إيما؟ بعدا نكون عارف التعريف، انا قلت لك شنو هو التعريف ديال كومبلكس إيما. اذا غادي نمسح هذا الشيء هنا ونشرحو شنو غيوقع. لو رول دو كومبلكس إيما. عندنا سيدي 3 رول. أول حاجة inhibition d'antigène. الكومبلكس إيما كبحنا داك لونتيجين مبقاش كيتحرك كيما بغا فراناه بحال دار ليه المينوط مزيان. زيد تاني حاجة شنو كيدير؟ فاسيليت لا فاغوسيتوز. كيفاش فاسيليت لا فاغوسيتوز؟ دابا هذا غيبقى مفراني لونتيكور غيبقى مفراني لونتيجين تاليين حتى تجي الماكروفاج. دونك اون فوا غادا تجي الماكروفاج اش غدير الماكروفاج كتجي وكتفيكسا مع لونتيكور بحال هكا. هادي هي الماكروفاج اسيدي. واش غدير الماكروفاج؟ غدير فاغوسيتوز للكومبلكس إيما، غتبتال هذا كامل وغتدمرو. دونك فاسيليت لا فاغوسيتوز. كيفاش فاسيليت لا فاغوسيتوز؟ يعني بان هذا الكومبلكس إيما سهل لوبيراسيون دو لا فاغوسيتوز. ثالث حاجه كيديرها هو اكتيفاسيون des facteurs de complément. إلا عقلتي معايا لي فاكتور دو كومبليمون كنا شفناها في الريبونس نون سبيسيفيك ياك، كنا شفناها في الريبونس نون سبيسيفيك وقلنا عندهم 3 رول. من بين لي رول اللي غيوقعوا هنا هو الفورماسيون ديال الكومبلكس داتاك مومبرانير. دونك اون فوا هاد الكومبلكس إيما كيتشكل كيوقع اكتيفاسيون دي فاكتور دو كومبليمون. Les facteurs de complément forment un complexe qui s'appelle complexe d'attaque membranaire, c'est-à-dire un complexe qui attaque la membrane cytoplasmique. Donc, هذا الكومبلكس d'attaque membranaire يقدر يمشي بحال هكا. عندنا هذا هو لونتيكور اسيدي وهذا هو لونتيجين بحال هكا. هذا كيدير اكتيفاسيون ديال الكومبلكس d'attaque membranaire اللي كيدير دي ترو او نيفو ديال الممبران سيتوبلازميك وكيوقع لونطري ديال لو et gonflement de la vacuole وكيوقع من بعد شنو غيوقع؟ ديستركسيون ديال لونتيجين، تدمير لونتيجين. اذا عقل عليا الله يرضي عليك فهادشي كنقول مزيان عقل عليه نوتي الله يرضي عليك. اذا ال بي كتولي بلاسموسيت libère l'anticorps se lie avec l'antigène et donc formation ديال complexe ديال complexe إيما. وشنا هو لو رول ديال كومبلكس إيما؟ واهم رول هو فاسيليت لا فاغوسيتوز. دابا الا قالك الاستاذ عطيني ستركتور دو كوا؟ ستركتور دونتيكور. ستركتور دونتيكور خصني نتعلم نرسمو. ستركتور دونتيكور ولا schéma qui représente un anticorps. L'anticorps fait 4 chaînes. الله يرضي عليك دير بحال هكا. دونك هنا عندنا 2 chaînes. حتى هنا عندنا
هذا شديناه وكبرناه، الا كبرتيه كتلقاه بحال هكا. اذا فيه دو شين كما كتشوفوا، دو شين لورد اي دو شين ليجير. وي سي سا. دونك عندنا دو شين لورد، جوج ديال السلاسل ثقال وجوج ديال السلاسل خفاف. دونك هادي شنو غادي نسميها؟ دونك هادي كامله الله يرضي عليك شنو غادي نسميها؟ هادي غنسميها اون شين ليجير. وهادي شنو غادي نسميها كامله؟ غادي نسميها اون شين لورد. متفقين؟ تري بيان. هادي قبل شنو سميناها؟ سميناها زون كونستانت. هادي اللي كاع ملونه. زون نون كولوري كتسمى زون كونستانت، ما كتغيرش. في اللي كتغير هي هادي اللي الفوق في التيت، هادي كتسمى زون فاريابل. وهادي هي الزون، هادي هي المنطقة زون دو فيكساسيون دونتيجين. زون دو فيكساسيون دونتيجين. هادي في حالة ما قالك الأستاذ رسم ليا لونتي كور باردون. دونك هادشي اللي كان بالنسبة للريبونس اي مورال. دونك السؤال مطروح، إلا قالت الأستاذ عطيني باش غنعرف بأنه عندي ريبونس اميلياسيون اي مورال، كتقلب على لي زونتي كور تو سامبلومون. إلا كان اونتي كور راه عندك اي مورال. كانت ال تي سي سيلولار، كانوا لي غرانيلوسيت عندك ريبونس اللي هي نون سبيسيفيك. دونك هادشي اللي كاين بالنسبة لي ريبونس اميونيتير. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غادي نشوفو فيه الفياج، وغنشوفو فيه اوتوماتيكمون غنشوفو الفياج وغنشوفو لاليرجي، ومن بعد نشوفو لي مويان دو سوتيان ديال السيستيم اميونيتير. اذا نتلاقاو الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.